السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. أولا سمعنا عن خطوة تدعو للفخر لينا جميعا، اللي هي إنتاج مصر للقاح سينوفاك. طبعا ده شيء ممتاز، واحنا بنرحب بهذه الخطوة، واحنا بنتمنى يكون في مصر وفي جميع الدول العربية مراكز بحثية ومصانع لإنتاج الأدوية على أعلى مستوى، ومصانع لإنتاج اللقاح. ده شيء طبعا يدعو للفخر لينا جميعا. بالنسبة لسينوفاك، احنا عايزين ناخد فكرة ايه هي مميزاته وايه هي عيوبه. طبعا الشركة المصرية فاكسيرا اعلنت ان الفاعلية بتاعته حوالي 85%. بالنسبة لهذا اللقاح الصيني، آه، احنا اساسا عارفين ان هو خد موافقة للاستخدام الطارئ من منظمة الأغذية والدواء، وبالتالي فهو مصرح بيه ان هو يستخدم، واتعمل عليه الابحاث الاولية بالنسبة للحيوانات ونجح، واتعمل عليه الابحاث بالنسبة لحوالي المئات او الالوف من البشر في المرحلة الثانية ونجح، واتعمل عليه ابحاث على مستوى مئات الالوف من البشر في المرحلة الثالثة ونجح. وبالتالي فمنظمة الغذاء والدواء صرحت بيه للاستخدام الطارئ، وفي نفس الوقت منظمة الصحة العالمية وافقت على استخدامه، وأصبح يستخدم في كثير من الدول سواء في الصين أو خارج الصين، وتم التصريح بإنتاجه في عدة دول منها مصر. وطبعا احنا عرفنا ان شركة فاكسيرا بدأت في انتاج اول 300 الف جرعة من لقاح سينوفاك. طيب عايزين ناخد فكرة سينوفاك ده ايه هي مميزاته وايه هي مشاكله. اولا هو مسموح باعطائه من سن فوق 18 سنة. حتى الان الابحاث عن سن تحت سن ال 18 لغاية دلوقتي لم تثبت ان هو آمن بالنسبة للأطفال، وبالتالي على العموم في الوقت الحالي في أبحاث قائمة على هذا الموضوع، لكن في الوقت الحالي مصرح باستخدامه من فوق 18 سنة. طيب بالنسبة للي فوق 60 سنة أيضا مصرح باستخدامه، ولكن بينصح بأن احنا نتابع هذه الحالات اللي هم فوق سن 60، لكن آمن بالنسبة لإعطاء الناس اللقاح فيما فوق سن 60. طيب بالنسبة للحوامل منظمة الصحة العالمية صرحت ان هو آمن بالنسبة للحوامل، ولكن هي ما بتنصحش باستخدامه على مستوى جميع السيدات الحوامل، ولكن على مستوى السيدات الحوامل المعرضين لخطر العدوى، او اللي عندهم مشاكل صحية زي مثلا مشاكل في القلب او مشاكل في الرئة، او عندهم ضعف في المناعة. الناس اللي هي اساسا معرضين لمشاكل يعني امراض خطيرة، مصرح ليهم ان هم ياخدوا هذا التطعيم لحمايتهم. زي ما قلت كمان الناس اللي هي بتشتغل في مراكز صحية، السيدات زي الطبيبات زي الممرضات الحوامل، دول بتنصح منظمة الصحة العالمية بإعطائهم لقاح سينوفاك لحمايتهم. لكن بوجه عام هي أساسا يعني قالت إن في أبحاث قائمة على السيدات الحوامل بوجه عام، لكنه في الوقت نفسه يعتبر آمن بالنسبة لجميع الحوامل، مفيش منه مشاكل إطلاقا، لأن احنا عارفين إن السينوفاك ده تم تصنيعه من فيروس ميت. يعني الطريقة بتاعة تصنيعه احنا جربناها قبل كده في لقاحات التيتانوس ولقاحات فيروس بيه الكبدي. التكنولوجيا بتاعته ان احنا بناخد فيروس
ميت نحقنه في الإنسان، تقوم تطلع أجسام مضادة. الأجسام المضادة دهيت تبقى جاهزة في أي وقت لو دخل الفيروس الحقيقي بتاع كورونا، تبتدي هي تهاجمه وتبتدي هي تحمي الشخص من فيروس كورونا. فهو يعتبر آمن أيضا بالنسبة للحوامل. طب بالنسبة للي بترضع يعتبر آمن. بالنسبة للي بترضع مفيش مشاكل. كمان نصحت نظام، يعني في ناس بتقول هل لازم ان احنا نعمل اختبار حمل للسيدة قبل ما نديها التطعيم؟ لا، بالنسبة للقاح سينوفاك مش محتاج ان انت تعمل اختبار حمل للسيدة قبل ما تديها سينوفاك. وده طبعا بيخليني انصح باستعماله بالنسبة للسيدات الحوامل بوجه عام، فما نخافش منه. النقطة التانية بالنسبة للكفاءة بتاعته، احنا قلنا ان الشركة اعلنت ان هو شركة فاكسيرا اعلنت ان هو عنده كفاءة حوالي 85%. لكن في ابحاث في البرازيل وضحت الموضوع بطريقة اكثر دقة، وقالت ان هو اساسا بيحمي الشخص من مرض فيروس كورونا اللي هو بيعمل اعراض بنسبة اعلى من 50%. ولكن الاعراض الشديدة الحماية بتاعتها حوالي 100%. يعني 100% هذا المريض ما بيجيلوش اعراض شديدة، وبالتالي 100% حماية من ان هو يدخل مستشفى. يعني طبعا دي نتائج ممتازة بتخلينا ننصح باعطاء لقاح سينوفاك. طب بالنسبة للتحورات الجديدة على مستوى العالم زي دلتا، زي بيتا، زي جاما، زي ألفا، ايه موقف التطعيم منهم؟ بردك حاليا معمول عليه أبحاث، ولكن الأبحاث دهيت مبشرة، وفعلا الفيروس بيعمل حماية أعلى من 50% على المتحورات الجديدة لفيروس كورونا. وده شيء طبعا ممتاز، وبيدعونا ان احنا ننصح بيه للحماية من متحورات فيروس كورونا. طيب بالنسبة للحالات اللي هي عندها HIV او ايدز، او الناس اللي هي بتاخد كورتيزون لاسباب متعددة، او الناس اللي عندها ضعف في المناعة نتيجة زراعة اعضاء، كل دول بننصح ان هم ياخدوا لقاح سينوفاك. كذلك الناس اللي عندها ضغط، او الناس اللي عندها سكر، او الناس اللي عندها شلل، كل الناس دي هي بننصح ان هي تاخد لقاح سينوفاك. لقاح آمن وفعال، وفي نفس الوقت مصنع في بلادنا، فما فيش منه أي مشكلة. طيب بالنسبة لسينوفاك، مين اللي ما ياخدش تطعيم سينوفاك؟ اللي ما ياخدش تطعيم سينوفاك حاليا اللي هم أقل من 18 سنة، لأن لسه الأبحاث جارية على هذه الفئة العمرية. الناس التانية اللي هي حصل لها مثلا حساسية من الجرعة الأولى من سينوفاك، ما تاخدش الجرعة التانية. وأنا أقصد بكده حساسية شديدة، مش حساسية بسيطة، لا، حساسية شديدة من الجرعة الأولى، من مكونات الجرعة الأولى. يعني الناس اللي عندها حساسية بوجه عام تاخد سينوفاك، مفيش أي مشاكل. اللي عنده حساسية صدر، اللي عنده حساسية في الجلد، لا، ياخدوا التطعيم. لكن اللي أنا أقصده الناس اللي جالها حساسية من الجرعة الأولى من سينوفاك ما ياخدش الجرعة الثانية. طيب الناس اللي هي عندها سخونية أعلى من 38 درجة ونص ما ياخدوش التطعيم في الوقت الحالي، ينتظروا لغاية لما يشفوا تماما وبعد كده يبقوا ياخدوا التطعيم. طيب بردك الناس اللي عندها كورونا في الوقت الحالي لازم ينتظروا لغاية لما يشفوا تماما، وبعد حوالي أسبوعين ل3 شهور نبتدي نديهم جرعات سينوفاك. طب بالنسبة للناس دي بيقولوا لا والله احنا خدنا خلاص كورونا، فاحنا عندنا مناعة، فما فيش داعي ان احنا ناخد التطعيم. لا، احنا بننصحهم ان هم ياخدوا التطعيم، بس بعد فترة من شفائهم من كورونا
زي ما احنا عارفين ان المرض نفسه ممكن يدي مناعة بأجسام مضادة لغاية 6 شهور، لكن احنا بننصح من 3 شهور او حتى من بعد اسبوعين ممكن ياخد التطعيم بتاع اللقاح سينوفاك، مفيش اي مشكلة. طب بالنسبة للقاح بتاع سينوفاك، احنا عرفنا دلوقتي ايه مين الناس اللي هي ما تاخدش اللقاح بتاع سينوفاك. طيب بالنسبة للجرعات بقى بتاعت السينوفاك، دي جرعتين، نص سنتي عضل، والوقت ما بين الجرعة الأولى للتانية من أسبوعين ل4 أسابيع. وزي ما قلنا إن هذا التطعيم هو عبارة عن فيروس كورونا ميت، يعني ما فيش منه أي خطر. طيب هل هذا التطعيم بيحميني من العدوى؟ لا، هو ما بيحمينيش من العدوى. هو لما تيجي العدوى هتيجي تدخل جسمي، هيديني اعراض خفيفه خالص خالص خالص، تخليني ما احتاجش ان انا اروح للمستشفى وما يحصليش مضاعفات، وبعد الشر ما يحصليش وفاه. وهي دي الفايده بتاعه اللقاح. طيب بالنسبه لهذا اللقاح، احنا اتفقنا اساسا ان معظم اللقاحات في بعض الاحيان بتدي اثار جانبية سواء موضوعية او عامة. يعني لما بتاخد الحقنة ممكن يحصل لك شوية احمرار، شوية تورم، شوية ألم في دراعك. دي حاجة بسيطة مفيش اي مشكلة، ممكن تاخد مسكن بسيط زي الباراسيتامول هيحسن الموضوع. ايضا بالنسبة يعني يحصل ممكن ارتفاع في درجة الحرارة، همدان في الجسم، صداع، اسهال، الام في البطن، ده شيء طبيعي برضك، وده لفترة مؤقتة بتقعد حوالي يوم او يومين. ولو خدنا برضك مسكن، ولو في حساسية ولا حاجة بسيطة ممكن تاخد قرص للحساسية، الامور هتتظبط، مفيش اي مشاكل خالص خالص، واللقاح آمن. واحنا بندعو جميع الناس ان هي تاخد اللقاح. طب احنا قلنا ان اللقاح مش آمن 100%، وبالتالي يجب علينا ان احنا ننصح كل الناس اولا بالالتزام بالحاجات الاساسية اللي هي الكمامة، غسيل الايدي بالماء والصابون بصفة مستمرة، وفي نفس الوقت بالحفاظ على التباعد الاجتماعي. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأرجو أنكم تكونوا استفدتوا من الفيديو. السلام عليكم.